مرحبا حمدي. اهلين. السلام عليكم حمدي. وعليكم السلام، ولك حلت البركة. اهلين ستنا ام صخر، والله اهلين وسهلين. لك خرطوش خرطوش يا عتاولة، لا بريبا عتاو، احسن ما يجي جعلكم. تعال سلم على معلمتك، تعال. معلمتي؟ اهلين وسهلين. مرحبا معلمتي. مو انا معلمتك، هي الست ام صخر. كيفك معلمتي؟ ان شاء الله بخير، الله يخلي لنا اياكم يا رب. ومنو انت بلا صغرى؟ ايوه هذا شغيل حمام الجديد، شبرقه. اي دكي دكي، لك شو كان اسمك انت؟ خرطوش. خرطوش هذا، ايه خرطوش هذا. شو بدي اقول لك؟ زلمة جدع وقبضاي وبعت لك، قلت لك شو بدنا نحكي فيك انت؟ فهلوينا فهلوينا بفهمها على الطاير. امرينا ستنا. بدي وقية يانسون ولأم فوزي بدنا، وانا وقية حلبة حبيبي. ايه تكي تكرم عينك. قلت لي اسمك خرطوش؟ ايوه. دخلك قد ايه صار لك عم تشتغل بهالحمام حتى ما رأيتك عيني ولا مرة؟ مالي يومين ثلاثة معلمتي. ايوه. ودخلك قديش عم يعطيك معلمة؟ الحمد لله يلي فيه النصيب مستورة. يعني قصدي انه بكفوك ولا رح تنزني على شغل براني؟ لا الحمد لله معلمتي، الحمد لله بكفوا واحد وحداني مثلي، الحمد لله. يعني معلك مجوز؟ كلا معلمتي، يلي حاطط عيني عليها مأنزعة وشايفة حالها وروحها براس مناخيرها. يو، ومنو هي بقى المأنزعة وشايفة حالها وروحها براس مناخيرها بلا صغرى؟ بعرفها أنا شيء؟ أنت اللي بتعرفيها معلمتي، بتشتغل عندك بالحمام. ومين هي بلا صغرى؟ ابتهال. ابتهال الماشطة؟ هلا ابتهال الماشطة مأنزعة وشايفة حالها؟ غريبة والله، مو على حد علمي. يا معلمتي يا معلمتي، الله يوفق الله يوفق، مشان الله تحكي لي معها، بركي بتوافق. أنا ناوي أخطبها على سنة الله ورسوله، بس ما بعرف إذا بتوافق على واحد فقير ومعتر مثلي. تعا معي خرطوش، في جوز كلام بدنا نحكي سوا، تعا معي، تعا. حاضر معلمتي. أوامرو شباب. حمدي حمدي على عيونك رد. ايوه اعطيني الغراض خلصني. يلا. ها ها هي هي. ترى من.